أهلا بكم متابعينا في جولة مثيرة مع البراكين. معكم أنا سامر يونس ولبنى أحمد. البراكين. يعرف البركان بأنه ظاهرة طبيعية تحدث ثقبا أو فوهة في القشرة الأرضية، تنبثق من خلالها مواد من باطن الأرض إلى سطحها تعرف بالصهارة، وتتكون من شظايا الصخور والرماد والغازات الساخنة وغيرها، فتتراكم حول الفتحة. وتعد البراكين إحدى الظواهر التي ساهمت في تشكيل الغلاف الجوي والمحيطات والقارات. كما تندلع على سطح الأرض بشكل مستمر، بحيث يثور ما يقارب 100 بركان خلال العام الواحد. ومن الجدير بالذكر أن البراكين قد تحدث على سطح الكواكب الأخرى غير الأرض. تعتبر البراكين من الظواهر الطبيعية التي تحدث لتخفيف حدة الحرارة والضغط الداخلي الموجود في أعماق سطح الأرض. فالبركان يتكون نتيجة لانخفاض كثافة الحمم المصهورة في باطن الأرض بالنسبة لكثافة ما يحيط بها من صخور، مما يؤدي إلى ارتفاع تلك الصهارة للسطح أو لأعماق تحددها كثافة الصهارة ووزن الصخور التي تحيط بها. فيبدأ التدفق نتيجة الضغط الناتج عن الغاز الذائب في الصهارة، مما يؤدي إلى خروجها إلى سطح الأرض وارتفاعها لمسافات عمودية قد تكون كبيرة. يتكون البركان من الحجرة الصهارية، وهي الحوض الداخلي للبركان حيث تتجمع الحمم والغازات. المدخنة، وهي أنبوب تندفع عبره الحمم البركانية من الحجرة الصهارية إلى السطح، وقد يحتوي البركان على مدخنة واحدة أو مدخنة رئيسية مرتبطة بمدخنة فرعية أو عدة مداخن فرعية. عنق البركان، وهو فتحة أو عدة فتحات منها واحدة فقط رئيسية توجد على سطح البركان، وتنبعث منها الحمم أو الغازات أو الرماد أو المواد البركانية الأخرى. الفوهة هي الفتحة العليا في البركان، وتتكون نتيجة اندفاع الحمم البركانية للأعلى. المخروط البركاني، وهو جوانب البركان المنحدرة المكونة من الحمم البركانية، حيث تعتمد درجة انحدارها على نوع النشاط البركاني وطبيعة المقذوفات التي تندفع من فوهة البركان. يوجد 26 نوعاً من البراكين المختلفة مصنفة حسب شكلها وكيفية تكونها، إلا أن 90% من البراكين التي تحدث تصنف تحت 6 أنواع رئيسية فقط، وهي البراكين المركبة والبراكين الدرعية ومجموعة كالديرا ريوليت والحقول البركانية وبركان الثوران البازلتي وسلاسل ظهر المحيط. تعتبر الصخور البركانية البازلتية أكثر المواد الموجودة في الحمم التي ينتج عنها التلال المحيطية، ومن هنا فإن صخور البازلت أكثر أنواع الصخور المنتشرة على الأرض، فهي تشكل معظم قيعان المحيطات عبر العالم. تقسم البراكين تبعاً لنشاطها إلى 3 أنواع، وهي البراكين النشطة، ولا يشترط أن يكون البركان النشط في حالة ثوران فعلي كي يصنف تحت هذا النوع. فالبراكين النشطة هي تلك البراكين التي استطاع العلماء أن يقوموا بتسجيل نشاط بركاني لها خلال تاريخ توثيق البراكين. ويوجد على الأرض ما يقارب 600 بركان نشط تثور بشكل دوري في فترة تتراوح من 50 إلى 60 عاماً. والبراكين الخامدة، وهو ذلك النوع من البراكين الذي لا يحتوي على أي علامات تشير إلى أنه قد حدث له ثوران أو نشاط حديث أو حتى قديم، ويتوقع أنه من غير المرجح أن يندلع مرة أخرى. والبراكين الساكنة، أو ما يعرف بالبراكين الخاملة، وهي تلك التي تحتوي على أدلة جيولوجية تشير إلى أن هناك نشاطاً بركانياً قد حدث في الماضي، ولكنه حدث قبل فترة تسجيل الأنشطة البركانية. ويعتبر هذا النوع خطيراً على قاطني المناطق المحيطة به، إذ يصعب إقناعهم بوجود علامات تشير إلى أنه قد يتجدد نشاط البركان الذي كان خاملاً وساكناً لفترة طويلة من الزمن الجيولوجي. تنتشر البراكين في العديد من المناطق المختلفة عبر العالم، حيث يوجد منها ما يقارب 1500 بركان، فضلاً عن تلك التي توجد في قيعان المحيطات والتي تتواجد على شكل سلسلة. وكان العالم شاهداً على ثوران ما يقارب 500 بركان على مر التاريخ.
وتعتبر منطقة حافة المحيط الهادئ أحد الأماكن التي تتركز فيها العديد من البراكين، وتعرف هذه المنطقة باسم حزام النار، ويحتوي العالم الحالي على 40 إلى 50 بركانا نشطا يمكن أن يتعرض للثوران في أي وقت. ويعتبر بركان مونا لوا أو ما يعرف بالجبل الطويل الموجود في جزيرة هاواي أكبر بركان نشط في العالم، إذ يبلغ ارتفاعه 96.5 كيلومتر تقريبا، وعرضه 46.28 كيلومتر. وقد ثار هذا البركان آخر مرة في العام 1984، وذلك بعد سلسلة من الثورانات بلغ عددها 39 منذ العام 1832. ويشير العلماء إلى أن هذا البركان كان يثور مرة واحدة كل 6 أعوام، وظل هذا الوضع قائما على مدار 3000 عام عبر التاريخ. وكما أن للبراكين العديد من الأضرار والسلبيات، فإنها كذلك قد تكون مفيدة للبشر. فعلى الصعيد الاقتصادي أصبح بالإمكان استغلال الحرارة البركانية الكامنة داخل الأرض لتوليد الطاقة الحرارية. وتعتبر الولايات المتحدة الأمريكية من أكثر الدول تفعيلاً لمجال إنتاج الطاقة الحرارية من طاقة البراكين، وتعد البراكين مصدراً مهماً لاستخراج العديد من المعادن والخامات المتنوعة كالذهب والفضة والرصاص والزنك والنحاس. أما من الناحية الطبيعية فتساعد البراكين على جعل الأرض والتربة أكثر خصوبة، بحيث يمكن الاستفادة من زراعتها بأنواع مختلفة من النباتات. نرجو أن تكونوا قد استفدتم واستمتعتم في رحلتنا لهذا اليوم. كنت معكم أنا لبنى أحمد وسامر يونس. إن أعجبكم المحتوى نرجو الاشتراك وتفعيل زر الجرس ودعم القناة. دمتم في أمان الله. الصوت الفريد عندما ينسج الصوت معنى الحرف.